علاش ما تمشيش لكازا وتقدر تمشي بهذاك stéréotype ديال راه غنمشي لكازا حيت كاينين فيه les ingénieurs compétents وكل شيء راه كاين عندك تما في كازا؟ علاش بقيتي في تطوان ومع équipe كلها في تطوان ولا في تطوان؟ دابا l'équipe عندنا واحد team member من قريب من الناظور تقريبا، خدام ريموت، لكن ال team كامل يعني ال office عندنا في تطوان، ال team كامل في تطوان. علاش تطوان؟ فيما كنحضروا شي event في المغرب كيسقسي غير كنقولوا انتينا، كيقولوا كيفاش هاد startup في تطوان؟ ما يمكنش. صراحة بغيت زعما نبروفي ولا نبين بان راه كاين talent في تطوان، كاين opportunities في تطوان، كاين الناس اللي في يدهم في تطوان. غير اغلبية كيكونوا كيخدموا في تطوان بحال المغرب بصفة عامه، حنا ما كنبروموتيوش راسنا بزاف. اما كاين بزاف زعما ال talent اللي في تطوان، كاين very very زعما successful people. بغيت نبقى في تطوان حيتاش كازا فيها already زعما many startups، فيها بزاف startups، فيها بزاف ال funding، فيها بزاف ال business. تطوان لا. so حاولت مثلا يكون حنا هما ال benchmark ديك الجهه، لا تطوان ولا الجهة تطوان طنجة، نكونوا benchmark لا من ناحية نوعية الخدمة اللي كنخرجوا، النوعية ال business كيفاش كنرانيو ال business، حيت حتى الطريقة اللي كنرانيو بها ال business كنحاولوا نكونوا مختلفين على داكشي اللي واقع. يعني الطريقة شي شوية مزيره، لكن نحاولوا نكونوا ديك startups اللي كنسمعوا عليهم على برا نعملوهم عندنا. يعني حتى بصح ال business ما عندناش ديك ال chaos، ما عندناش ديك كنفيقوا الصباح هذا على خدام هذا، لا، كل واحد عارف شنو كيعدل.